أيدري الربع أي دم أراق، وأي قلوب هذا الركب شاق. لنا ولأهله أبدا قلوب، تلاقى في جسوم ما تلاقى. وما عفت الرياح له محلا، عفاه من حدا بهم وساق. فليت هوى الأحبة كان عدلا، فحمل كل قلب ما أطاق. نظرت إليهم والعين شكرة، فصارت كلها للدمع ماقة. وقد أخذت تمام البدر فيهم، وأعطاني من السقم المحاق. وبين الفرع والقدمين نور، يقود بلا أزمتها النياق. وطرف إن سقى العشاق كأسا، بها نقص سقانيها دهاق. وخصر تثبت الأبصار فيه، كأن عليه من حدق نطاق. سلي عن سيرتي فرسي ورمحي وسيفي والهم اللعت الدفاق. تركنا من وراء العيس نجدا، ونكبنا السماوة والعراق. فما زالت ترى والليل تاج لسيف الدولة الملك ائتلاقا. أدلتها رياح المسك منه، إذا فتحت مناخرها انتشاقا. أباحك أيها الوحش الأعادي، فلم تتعرضين له الرفاق. ولو تبعت ما طرحت قناه، لكفك عن رذايانا وعاقا. ولو سرنا إليه في طريق من النيران، لم نخف احتراقا. إمام للأئمة من قريش، إلى من يتقون له شقاقا. يكون لهم إذا غضبوا حساما، وللهيجاء حين تقوم ساقا. فلا تستنكرن له ابتساما، إذا فهق المكر دما وضاقا. فقد ضمنت له المهج العوالي، وحمل همه الخيل العتاقا. إذا أنعلن في آثار قوم، وإن بعدوا جعلنهم طراقا. وإن نقع الصريخ إلى مكان، نصبن له مؤللة دقاقا. فكان الطعن بينهما جوابا، وكان الليث بينهما فواقا. ملاقية نواصيها المنايا، معاودة فوارسها العناق. تبيت رماحه فوق الهوات، وقد ضرب العجاج لها رواقا.
تميل كأن في الأبطال خمرا، عللن بها اصطباحا واغتباقا. تعجبت المدام وقد حساها، فلم يسكر وجاد فما أفاق. أقام الشعر ينتظر العطايا، فلما فاقت الأمطار فاق. وزنا قيمة الدهماء منه، ووفينا القيان به الصداقة. وحاشا لارتياحك أن يبار، وللكرم الذي لك أن يباق. ولكن نداعب منك قرما، تراجعت القروم له حقاقا. فتى لا تسلب القتل يداه، ويسلب عفوه الأسر الوثاق. ولم تأتي الجميل إلي سهوا، ولم أظفر به منك استراقا. فأبلغ حاسدي عليك أني كبا برق يحاول بي لحاقا. وهل تغني الرسائل في عدو إذا ما لم يكن ضبا رقاقا؟ إذا ما الناس جربهم لبيب، فإني قد أكلتهم وذاقا. فلم أر ودهم إلا خداعا، ولم أر دينهم إلا نفاقا. يقصر عن يمينك كل بحر، وعما لم تلقه ما ألاق. ولولا قدرة الخلاق قلنا، أعمدا كان خلقك أم وفاقا؟ فلا حطت لك الهيجاء سرجا، ولا ذاقت لك الدنيا فراقا.